خوتي خواتاتي، ها واحد السلام عليكم. كيف نتوما؟ كنتمنى كاملين بكم تكونوا على خير وبخير. اليوم جبنا لكم ابارتمون دو لوكس، هو ابارتمون من الحجم الكبير. لابارتمون اليوم جات في شارع فاس. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش هذا الموقع فين جا بالضبط، جا قريب من مبروك، قريب من وسط المدينه، قريب من كاستيه، قريب من مبروك، قريب من عين قطيوط، قريب من مصلى وبولفار. قريب من هادشي كامل اللي قالت لكم هنا. لابارتمون جات في الايطاج السابع، فيها 116 متر، صلوحه كامله. يلا ندخلوا نكتشفوها. هاد لابارتي حتى هي راه محسوبه على لابارتمون، ياك هنا بحكم انهم شاريين هاد ليطاج كامل. دونك هنايا هاد الجهه هادي شدوا هاد الجهه باب ديال الحديد واستغلوا المساحه اللي كاينه ما بين الباب الدخلانيه والباب البرانيه وعملوا فيها هاد نوعيات ديال المحابق. الجليسه اللي كاينه هنايا ما بين الطبله وجود كراسه وعلى الطاقه اللي كتطلل على وسط العماره. يعني الواحد يقدر يستغل هكا فضاء اخضر، ويقدر الواحد يدير قنصله هنايا، شي كنابي على حساب اللباس ديال السباكوت قبل ما يدخل الدار او يخرج من الدار، تقدر تكون واحد ليسباس هنايا. وي هذه فكره ممتازه. دونك هذه المساحه كيف ما شفتوا راه هما مستغلينها، والابارتمون كتباع سواء بالفرش سواء خاويه. وطبعا ما نساوش ان في الدخله ديال الدخله ديال الكولوار اللي كيدخل لابارتمون كاين واحد البيت خاص نورمالمون بهذا ليطاج هذا بالحق هما كيبيعوا مع هاد لابارتمون هذه. هاد الباب هادي كتدخل الخزين هما كيستغلوا كيحطوا فيه الصبابط او كيحطوا فيه الباجاج اللي عنده بزايد في لابارتمون. يعني افونتاج مزيان كتاخذ ابارتمون بيت الخزين في هاد ليسباس هذا اللي برا، هاد ليسباس اللي كاينه نقولوا بيت زايد هذا. وي ومع الدخله كتلقاو الصاله راه جات لكم ديال لابارتمون اللي جبنا لكم اليوم. طبعا لابارتمون كيف ما شفتوها مع الدخله كتبان بانها دو لوكس راقيه، ذوق جد مرتفع. هاد الكاليتي ديال الاشياء اللي كاينه هنايا مرتفعه بزاف، وطبعا كتبان ديال الناس الذواقه. الشيء اللي كاين مصلوحه من احسن الزيت، لا من الاصلاحات لا من الفراش ديالها، يعني مصلوحه 100%. والفراش ديالها كتباع هي بالفراش ولا خاويه؟ كتباع سواء بالفراش سواء خاويه. الدخله عملوا هاد الطويله هنايا مع هاد الكوادرو، وعاد كاينه الطاقه اللي كتطلل نيت على الكولوار ديال وسط العمارات. وفي الجنب ديال اليمين عملوا هاد المرايه هادي اللي كتعطي مساحه ديال لابارتمون. وي ومع الدخله كنلقاو الكماله ديال الدخله ديال الدار. كاين هذا القوس هذا اللي كيدخل لوسط الدار، سيجور الاولاني، حيت راه ما نشوفوا في لي سيجور هنايا في الصالونات وفي البيوت. طبعا نفكروا المشاهدين ان لابارتمون فيها 3 شامبر وعاد 3 سيجورات ولا 4، 3 كنظن. 3 يعني ثلاثه مع صالون كبير وعاد مع 3 بيوتات، طواليت كبيره وعاد طواليت ساويس. وي داكشي اللي كاين. وهنايا هاد السيجور الاولاني اللي هما اختاروا انه يعملوا لي هاد الكنابي هذا في هاد الالوان هاد اللون قوي وهاد المخدات هادو وهاد الشكل هذا اللي عملوا يصلح كيف ما كتشوفوا الكتوبه، او الواحد يقدر يستغنى عن الكتوبه ويدير هكا بلاصه ديال التلفازه مثلا كمطاع يتفرجوا فيه ولا كيتجمع فيه كعائله. اختاروا الالوان الترابيه اللي كتبين المساحه ديال لابارتمون، ولعبوا على الباج، البياض، القهوي وعاد الديكرادي ديال القهوي. هاد الالوان كامله الاسود كنشوفوا انا ما جاش رئيسي في وسط لابارتمون بالحق. دي يعني هرسوا الالوان الاساسيه بالكحل وجا مزيون، عطى جماليه لابارتمون بزاف. وعاد هنايا كنلقاو الصالون اللي هما اختاروا انهم يقسموه على جوج، موطع ديال سالامونجي وعاد الموطع ديال الجلسه ديال الصالون داخل. كيف ما كنقولوا دائما ماشي ضروري تفرجوا فينا، حتى يكون عندكم الفلوس وتكونوا باغيين تشريو عقار تقدروا تاخذوا الافكار على الاصلاحات اللي كاينين في الديور ديال الناس. وهذا اكبر مثال على الاصلاحات اللي كتواجد في هذا لابارتمون. هذه تقدروا تاخذوها وتعملوها في لابارتمون ديالكم. ما عرفتوش تواصلوا معنا في الارقام اللي كاينين على الشاشه، وحنايا نفصلوا ونصاوبوا لابارتمون كيف ما بغيتو نتوما. كيف ما كتشوفوا فاتي كتوريكم، كديطاي لكم في الديكورات، كديطاي لكم في لي طابلو اللي كاينين مع الحيط، كديطاي في الفراش بالنسبه للناس اللي غادي يبغيو يشريوها بالفراش. هاد الجهه هذه ديال الصالون كتطلل على شارع فاس نيت. عملوا لها هاد الديكورات خفيفه ماشي تقليديه، عصريه. نلعبوا على العصري بزاف. كنشوف ما كاينش التقليدي هنايا، يعني حتى القبص الزواق اللي كاين الفوقي عصري بامتياز. وي ابارتمون عصريه 100% راقيه بالنسبه للناس الذواقه كيف ما قالت لكم هنا مع الدخله. وهنايا هاد ليسباس ديال التلفازه اختاروا انه يعملوا هاد الديزاين هذا اللي هو غزال بزاف. غالبا هو الديزاين معدل بالقبص، هو اختار هذا اللون هذا كيبان بحال الخشب. بالحق الناس اللي مختصه تعاوننا في التعليقات وتقولنا شنو هذا يقدر يكون منيش معدل.
وي يعني ديزاين غزال من ناحيه الزخرفه ولا من ناحيه انهم اختاروا انهم يعملوا الديكورات لا من الفوق ولا من جناب ديال التلفازه. يعني افكار جد راقيه. وحتى الكنابي كيف ما كتشوفوا الصالون راه باقي جديد، يعني الفراش كامل اللي هنايا باقي جديد بالنسبه للناس اللي غادي يبغيو ياخذوها بالفراش ديالها. يعني بالنسبه للناس اللي ياخذوا بالفراش راه تعرفوا تاخذوها تعرفوا شنو خديتو. لابارتمون باقا جديده، الفراش ديالها باقي نقي تقريبا البلاستيكه ديالو ما مقطع ما مغبر ما حتى حاجه، وبعد الفراش اللي فيها مزيون بزاف وعاد راقي راقي راقي. وي نكملوا هاد لابارتمون اللي جات في السونتر فيل ديال طنجة. هنا مع الكلوار مع البدايه ديالو كاينه طواليت سيرفيس. طواليت سيرفيس اللي عملوا لهاد نوعيه الزليج اللي كاينه في الارض، السيراميك اللي هو في الباج، وعاد الزليج اللي كاين في الحيط خطروج الانواع ديال الزليج ما بين القهوي مغلوق وعاد الباج مفتوح. وي حتى هادي طواليت يعني بالنسبه للناس اللي غادي يبغيو يحتاجوا طواليت ثانيه ما بغيتوهاش تقدروا تردوها بيت الخزين. يعني كل واحد والاحتياج ديالو. الطواليت سيرفيس انا كنظن انها كتكون ضروريه في الدار بحكم ان لابارتمون ديجا فيها 3 شامبر وفيها سيجورات بزاف، يعني يكونوا فيها الناس بزاف، دونك ضروري ما يكون طواليت سيرفيس الاحتياجات ديال السكان ديال لابارتمون. وي هنايا القوس الثاني اللي كيدخل لابارتي اللي فيها البيوت الناس والسيجور الثالث مع الكوزينه والحمام والطواليت الرئيسيين. هنايا كنلقاو السيجور الثالث. سيجور كيف ما شفتوا هو هذا اللي حتى هو عصري، يعني لعبوا على الالوان ما بين الحمار وهذاك الديزاين المزوق مزيون، يعني غالبا هو بحال داك بحال الزاج اللي كاين مع الحيط، يعني تقريبا كيجي هيدا ديكور مزيون جديد، يعني حتى الثقه اللي عملوا مزيونين. وفكره رائعه ان الحيط تستغنى عليه وتعمل ديكورات من الزجاج والخشب. فكره فكره غزاله. والسقف اختاروا انهم يعملوا هذا الديزاين هذا اللي كيجي بالليد وبلي سبوت والتريه ديالو، فهو ديزاين غزال. بعد في الجهه الاخرى اللي مع التلفازه عملوا حتى في هذه الجهه عملوا القبص، يعني كيف ما كنشوف انا لابارتمون مصلوحه ما فيها حتى شي حاجه ما مصلوحاش، غتدخل تشريها وتجيب باليزه ديالك وتسكن فيها، والناس اللي ياخذوها بالفراش ما عندكم ما تزيدوا فيه، كلشي كامل مكمل. ها حتى من البيفان كاينين باقي جداد، الديكورات اللي كاينين في لابارتمون باقي جداد، التلفازه مول الدار ما يعرف غير يهز حوايجو يمشي بحالو. داكشي اللي كاين. عاد هاد لابارتمون راه جات في السونتر فيل بالنسبه للناس الخارج اللي كيقلبوا على لي زابارتمون اللي في السونتر فيل اللي ما يحتاجوش فيها الطوموبيل نهائيا، مفرشه معدله مصلوحه غير اجي دخل وسكن. ودابا ندخلوا نشوفوا لا شومبر الاولى اللي كاينه في وسط لابارتمون اللي هو مستغله كشومبر البنات ديالو. وهي شومبر كبيره فيها كاميرا ديال 1% الكوكيتات ديالها، تقدر تهز لكم لي سوبوزي، وعاد عندها الماريو ديال الحيط، وعندها هنايا هاد الحلاقه هادي. وهاد لا شومبر هادي كتطلع على الواجهه الرئيسيه اللي كتطلع على شارع فاس. هي لابارتمون حاجات من الواجهين جوج الواجهات، كاينه واجهه كتطلع على باتيو ديال العمارات، وكاينه واجهه كتطلع على شارع فاس. يعني مزيان، يعني ابارطمون غتكون اللي هي مشمسه ومهويه نهار كامل، علاش حيت جوج الواجهات غتكون مشمسه نهار كامل، والدليل ان في السقف ما كاين لا غموله لا كحوله، مع العلم انهم ملي صبغوا وملي صلحوا ما عاودوش يصبغوا لابارطمون. نذكروا المشاهدين ان لابارطمون ديال اليوم اللي جابت لكم افيتو طونجي فيها 116 متر، كتواجد في الطابق السابع. طبعا العماره فيها سانديك، فيها كاميرا سيرفيونس، فيها العساس ديالها، وفيها حتى لاسانسور. جات في سونتر فيل طنجة، جات في شارع فاس مصلوحه كامله، كتباع يا اما بالفراش يا اما خاويه. ودابا ندخلوا نشوفوا الكوزينه اللي في الكوزينه الرئيسيه اللي كاينه في وسط لابارتمون، اللي كيف ما كتشوفوا هي كوزينه مصلوحه من A حتى Z بيان ايكيبي، وعاد زادوا دخلوا المساحه ديال البالكون زادوا دخلوها في الكوزينه. طبعا كنشوفوا انهم اعتمدوا على البلاكارات ديال الخشب اللي لتحت والفوقي، جا زعما بلاكار مزيون، حتى الديزاين اللي لعبوا عليه والالوان اللي اختاروا في وسط الكوزينه جات الوان جد جميله وفي المستوى. وي واختاروا هذا اللون القهوي هذا، لا في يعني لا في السقف لا في الزليج لا في الالوان الخشب ديال البلاكارات، عطى واحد الدفء للكوزينه. وي غالبا كلشي عملوه انكاستري في وسط النورنيه، يعني حتى النورنيه عملوا لها هاد النوعيه ديال المرمول اللي هي نوعيه ممتازه جدا. وحتى لافابور اختاروا انهم يعملوه في لابارتي اللي كانت فيها ديجا فات، يعني ما خلاوش مره هنايا هاد لابارتي خلاوها غير لورنيه كبيره وخلاوهم مطادين، يعني هنا غير يطيبوا والداخل يعملوا الكوزينه، يعني يغسلوا القشع ونيت جات كتطلع على الطاقه منها تغسل القشع منها تشوف المنظر اللي كيطلع عليه لابارتمون. داكشي اللي كاين. افكار ممتازه ان البالكون كتستغلوا كموطع ديال غسيل القشع. وي غالبا البالكون اللي كيكون مع الكوزينه كيكون يعني ما كيتحتاجش بزاف، دونك كندخلوه مع الكوزينه باش نستغلوا
المساحه ديالو ونكبروا المساحه ديال الكوزينه. هنايا كاين الشومبر الثانيه اللي كاينه في هذا لابارتمون اللي هي اختارها انها تكون الشومبر ديال الوليدات. المساحه ديالها هي هذه، يعني جامعه ما بين جوج ديال الفروشات كيما ديال بيرسون واحد. غنعملوا فيها هذا الماريو هذا، وتا هي كتطلع على الفاصade الثانيه ديال لابارتمون. وفي لابارتي الثانيه يعني اون فاس الماريو اللي من المساحه اللي كتوصل بين جوج كامات كاين داك القبص اللي في الحيط اللي هي فاتي غادي توريه لكم. يعني حنا اختاروا شي صباغه عاديه، اختاروا صباغه ماط، وفي الجهه الاخرى اختاروا القبص. وي يعني ديزاين خاص بالديكورا ومحايد، راه ماشي خاص بالديكورا غير الكامات اللي هما كري. اما هو الديزاين اللي كاين في البيت تقدروا تخليوها شومبر ديال العواود، تعملوا تردوها شومبر ديال البنات او تعملوها بيت كلاس على حسب الاختيارات ديال الشارع، على حسب شحال عنده ديال العواول، واش يحتاج بعدا 3 شومبر ولا لا، يخلي غير 2 شومبر، اولا مثلا يحتاج هاد 3 سيجور، او يقدر يشد شي سيجور مثلا ويخليه بيت. عندك الصح على حسب الاحتياج ديال اللي غادي يشري لابارتمون، وشحال عنده ديال الاولاد وشحال عنده ديال العائله اللي كتجي عنده ديما. ودابا ندخلوا نشوفوا الطواليط الرئيسيه اللي كاينه في هذا لابارتمون، اللي هي اختاروا الالوان ما بين البيج والكري، وعاد في الوسط اختاروا هذه الزواقه هذه اللي كتبان تقريبا 3 دي. عاد في الجهه الاخرى اختاروا الدوتشا ديال الالومنيوم، عملوا لها هاد البيبان ديال الكوليس، ومن الفوق كاين خزين هذاك ياك. وي البلاكه يعني هاد لابارتمون ابار انها عندها بيت ديال الخزين برا، راه فيها كامله بلاكارات، وحتى مول الباب يعني تتوريكم فاتي الدوتشا حتى مول الباب راه كاين واحد البلاكار تا هو ديال البلاستيك اللي تقدر انكم تعملوا فيه الباكاج ديالكم. هاد النوعيه ديال شنو هذاك اللي فوق، هذاك النوعيه اللي معدل منا، واش خشب ولا ثوب ولا جلد؟ حيت كيبان بحال الجلد. بحال الجلد، بحال هو داك خشب الالومنيوم كامل داير الومنيوم وبلاستيك مدوتشا، وهذاك خشب هو راه مبني، والفوق يختاروا انهم مدوتشا. صراحه الله ما كنستغلوهاش اوفون، يعني فمن الاحسن الواحد يستغل ديك المساحه الفوقانيه كسده ولا وداروا هذا الخشب هذا الغليظ من النوعيه الممتازه اللي واخا تكون واحد كيدوش ما غاديش ياثر على البلاكار. عاد نلاحظ ان البيبان كاملين ديال لابارتمون البيبان عمل فيهم هاد النوعيه ديال الزواقه، اللي هادو البيبان ماشي الشركه، هو اللي بدل هاد البيبان وعمل هاد النوعيه ديال الخشب فيهم. ودابا ندخلوا نشوفوا لا شومبر الثالثه اللي كاينه في وسط لابارتمون. هذه لا شومبر برينسيبال لينا ديال لي بارون، كيف ما كتشوفوا فيها كاما كبيره بالكنابي ديالها، وعاد عندها الماريو، ومن الفوق اختار انه يعمل هاد النوعيه ديال القبص اللي فيه الليد في الغوز، وعاد عمل فيه لي سبوت. وغالبا هذيك الصباغه اللي كاينه الفوقي جاتني بحال صباغه خيال كتبري، ماشي ما اختارش شي صباغه عاديه ماط سامبل. وعاد في الجهه الاخرى حتى هي اعتمد على القبص وهبط الليد حتى لتما. وي يعني لا شومبر راها كبيره بحكم انه عمل فيها مدرجه ماريو الحيط، وعمل فيها كاما بالكنابي ديالها، وعاد هذا الاسباس هذا ديال ماريو ثاني بلا كومود ديالو، يعني راه بيت كبير وواسع. كيف ما شفتوا لابارتمون ديالنا كيف ما قلنا لكم في الاول راه كامله مكموله مجهزه باحسن ما يكون. ديزاين ديال تقريبا 2021 تم صباغه جد رائعه اللي بينت المساحه ديال لابارتمون، وكل شيء كان في المستوى وغزال على حقه وطريقه. لابارتمون اللي جبت لكم افيتو طونجي اليوم اللي كتواجد في الايطاج السابع، فيها 116 متر، فيها لاسانسور، لي كاميرا سيرفيونس. فين بالضبط هنا لابارتمون اللي جبت لكم افيتو طونجي كتواجد في شارع فاس. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش شارع فاس في طنجه فين جا قريب من كاستيا، قريب من مبروك، قريب من بولفار، قريب من شارع ولي العهد، قريب من ساحه المدينه، وطبعا ما نساوش انها قريبه حتى من عين قطيوط. قريبه من هذا الشيء كامل، يعني ابارطمون في سونتر فيل اللي ما غاديش تحتاجوا فيها الطوموبيل نهائيا. هذا الشيء كامل اللي عطيتكم هنا تقدروا تمشيو ليهم غير على رجليكم. ابارطمون راها مصلوحه كيف ما شفتوا، كتباع يا اما بالفراش يا اما خاويه، فيها 116 متر. ودابا حنا غنتوجهوا لهند باش تقول لنا الثمن ديال هذا الابارطمون اللي جات في السونتر فيل. الثمن ديالها 150 مليون خاويه، 160 مليون بالفراش، يعني ثمن مشجع بارابور للكم الهائل ديال الاصلاحات، وانها جات في السونتر فيل ديال طنجه. الثمن ديالها بالدرهم مليون وقلتي 500 ألف درهم، 1,500,000 درهم مغربي بدون اثاث، و1,600,000 درهم مغربي بالاثاث. داكشي كامل اللي شفتوه فيها. اللي بغى يشوفها معليه غير يعيطنا في الارقام اللي كاينين على الشاشه، وحنا ان شاء الله غادي نجيبوه فيزيتيها. واللي بغى يسقسي على هذا العقار ولا اي عقار كتشوفوا في القناه افيتو طونجي، معليه غير يعطينا الريفيرونس اللي كاين في اعلى الشاشه، الرقم اللي كاين في اعلى الشاشه، سواء في الواتساب سواء في التليفون، وحنا كنعطيوه المعلومات الكامله. الله يسهل عليكم اخوتي خواتاتي كاملين يا ربي، تعملوا الديور ديالكم ويفتح لكم بيبان الرزق ويسهل لكم في اللي كتمناو يا ربي. وقولوا امين ونهاركم مبروك.